حاولت الحروب الصليبية تدمير الإسلام، ففشلت جيوشهم التي هاجمت بلاد الإسلام بالملايين، فعادوا يخططون من جديد لينهضوا ثم ليعودوا إلينا بجيوش حديثة وفكر جديد. وفي المحاولة الثامنة لهذه الحروب، انتصرت هذه الجيوش على أمة الإسلام حتى سحقوها، وهدمت المساجد أو حولت إلى كنائس ثم أحرقت مكتبات المسلمين. تقول الدكتورة سيوجريد هونك: في 2 يناير 1492 رفع الكاردينال دافيدر الصليب على الحمراء، وهي القلعة الملكية للأسرة الناصرية، فكان إعلانا بانتهاء حكم المسلمين على أسبانيا. وبانتهاء هذا الحكم ضاعت تلك الحضارة الإسلامية التي بسطت سلطانها على أوروبا طوال العصور الوسطى. وقد احترمت المسيحية المنتصرة اتفاقاتها مع المسلمين لفترة وجيزة، ثم باشرت عملية القضاء على المسلمين وحضارتهم وثقافتهم. لقد حرم الإسلام على المسلمين وفرض عليهم تركه، كما حرم عليهم استخدام اللغة العربية والأسماء العربية وارتداء اللباس العربي، ومن يخالف ذلك كان يحرق حيا بعد أن يعذب أشد العذاب. وهكذا انتهى وجود الملايين من المسلمين في الأندلس، فلم يبق في أسبانيا مسلم واحد يظهر دينه. بعد مرور 4 قرون على سقوط الأندلس، أرسل نابليون حملته إلى أسبانيا وأصدر مرسوما سنة 1808 بإلغاء دواوين التفتيش في المملكة الأسبانية. يقول أحد الضباط الفرنسيين: أخذنا حملة لتفتيش أحد الأديرة التي سمعنا أن فيها ديوان تفتيش، وكادت جهودنا تذهب سدى ونحن نحاول العثور على قاعات التعذيب. إننا فحصنا الدير وممراته كلها، فلم نجد شيئا يدل على وجود ديوان للتفتيش، فعزمنا على الخروج من الدير يائسين. كان الرهبان أثناء التفتيش يقسمون ويؤكدون أن ما شاع عن ديرهم ليس إلا تهما باطلة، وأنشأ زعيمهم يؤكد لنا براءته وبراءة أتباعه بصوت خافت وهو خاشع الرأس، توشك عيناه أن تطفر بالدموع. فأعطيت الأوامر للجنود بالاستعداد لمغادرة الدير، لكن أحد الضباط استمهلني قائلا: إنني أرغب أن أفحص أرضية هذه الغرف، فإن قلبي يحدثني بأن السر تحتها. عند ذلك نظر الرهبان إلينا نظرات قلقة، فأذنت للضابط بالبحث، فأمر الجنود أن يرفعوا السجاجيد الفاخرة عن الأرض، ثم أمرهم أن يصبوا الماء بكثرة في أرض كل غرفة على حدة. فإذا بالأرض قد ابتلعت الماء في إحدى الغرف، فنظرنا فإذا بالباب قد انكشف، وكان قطعة من أرض الغرفة يفتح بواسطة حلقة صغيرة وضعت إلى جانب رجل مكتب رئيس الدير. أخذ الجنود يكسرون الباب بقحوف البنادق، وفتح الباب وظهر لنا سلم يؤدي إلى باطن الأرض. فأسرعت إلى شمعة كبيرة يزيد طولها على متر، وهبطت على درج السلم حتى وصلنا إلى آخر الدرج. فإذا نحن في غرفة كبيرة مرعبة، في وسطها عمود من الرخام به حلقة حديدية ضخمة، وربطت بها سلاسل من أجل تقييد المحاكمين بها، وأمام هذا العمود كانت المصطبة التي يجلس عليها رئيس ديوان التفتيش والقضاة. ثم توجهنا إلى غرف التعذيب التي امتدت على مسافات كبيرة تحت الأرض، ورأينا غرفا صغيرة في حجم جسم الإنسان، بعضها عمودي وبعضها أفقي. فيبقى سجين الغرف العمودية واقفا على رجليه مدة سجنه حتى يموت، ويبقى سجين الغرف الأفقية ممددا بها حتى الموت، وتبقى الجثث في السجن الضيق حتى تبلى ويتساقط اللحم عن العظم وتأكله الديدان. ولتصريف الروائح الكريهة المنبعثة من جثث الموتى، فتحوا نافذة صغيرة إلى الفضاء الخارجي. وقد عثرنا في هذه الغرف على هياكل بشرية ما زالت في أغلالها. كان السجناء رجالا ونساء تتراوح أعمارهم ما بين 14 و70. وقد استطعنا إنقاذ عدد من السجناء الأحياء وهم في الرمق الأخير من الحياة. كان بعضهم قد أصابه الجنون من كثرة ما صبوا عليه من عذاب، وكان السجناء جميعا عرايا،
حتى اضطر جنودنا إلى أن يخلعوا أرديتهم ويستروا بها بعض السجناء. ثم انتقلنا إلى غرف أخرى، فعثرنا على آلات رهيبة للتعذيب، منها آلات لتكسير العظام وسحق الجسم البشري. كانوا يبدأون بسحق عظام الأرجل، ثم عظام الصدر والرأس واليدين تدريجياً، حتى يهشم الجسم كاملاً، ويخرج من الجانب الآخر كتلة من العظام المسحوقة والدماء الممزوجة باللحم المفروم. ثم عثرنا على صندوق في حجم جسم رأس الإنسان تماماً، يوضع فيه رأس الذي يريدون تعذيبه بعد أن يربطوا يديه ورجليه بالسلاسل والأغلال. وفي أعلى الصندوق ثقب تتقاطر منه نقط الماء البارد على رأس المعذب بانتظام، في كل دقيقة نقطة. وقد جن الكثيرون من هذا اللون من العذاب، ويبقى المعذب على حاله تلك حتى يموت. وآلة أخرى للتعذيب على شكل تابوت تثبت فيه سكاكين، كانوا يلقون المعذب في هذا التابوت، ثم يطبقون بابه بسكاكينه وخناجره، فإذا أغلق مزق جسم المعذب وقطعه إربا. كما عثرنا على آلات كالكلاليب تغرز في لسان المعذب ثم تشد ليخرج اللسان معها، وكلاليب تغرس في أفداء النساء وتسحب بعنف حتى تتقطع الأفداء أو تبتر بالسكاكين. استولت الحبشة على أرتيريا المسلمة بتأييد من فرنسا وإنكلترا، فصادرت معظم أراضيها وأسلمتها لإقطاعيين من الحبشة. كان الإقطاعي والكاهن مخولين بقتل أي مسلم دون الرجوع إلى السلطة، فكان الإقطاعي أو الكاهن يشنق فلاحيه أو يعذبهم في الوقت الذي يريد. فتحت للفلاحين المسلمين سجون جماعية، يجلد فيها الفلاحون بسياط تزن أكثر من 10 كيلوات، وبعد إنزال أنواع العذاب بهم، كانوا يلقون في زنزانات بعد أن تربط أيديهم بأرجلهم، ويتركون هكذا ل10 سنين أو أكثر. كل ذلك كان قبل استلام هيلاسيلاس السلطة في الحبشة، فلما أصبح إمبراطور الحبشة وضع خطة لإنهاء المسلمين خلال 15 عاماً، وتباهى بخطته هذه أمام الكونغرس الأمريكي. سن تشريعات لإذلال المسلمين، منها أن عليهم أن يركعوا لموظفي الدولة وإلا يقتلوا، وأمر أن تستباح دماؤهم لأقل سبب. وجد شرطي قتيلا قرب قرية مسلمة، فأرسلت الحكومة كتيبة كاملة قتلت أهل القرية وأحرقتهم مع قريتهم، ثم تبين أن القاتل هو صديق المقتول الذي اعتدى على زوجته. حاول أحد العلماء واسمه الشيخ عبد القادر أن يثور على هذه الإبادة، فجمع الرجال واختفى في الغابات، فجمعت الحكومة أطفالهم ونساءهم وشيوخهم في أكواخ من الحشيش والقصب، وسكبت عليهم الوقود وأحرقتهم جميعا. ومن قبضت عليه من الثوار كانت تعذبه عذابا قبل قتله، من ذلك إطفاء السجائر في عينيه وأذنيه، وهتك عرض بناته وزوجته وأخواته أمام عينيه، ودق خصيتيه بأعقاب البنادق، وجره على الأسلاك الشائكة حتى يتقطع، وإلقاؤه جريحا قبل أن يموت لتأكله الحيوانات الجارحة. أصدر هيلاسيلاس أمرا بإغلاق مدارس المسلمين وبفتح مدارس مسيحية، وأجبر المسلمين على إدخال أبنائهم فيها ليصبحوا مسيحيين. أمرهم أن يبنوا كنيسة كبرى في الإقليم، ثم أمرهم أن يعمروا كنيسة عند مدخل كل قرية أو بلدة. ولم يكتف بذلك، بل بنى دورا للعاهرات حول المساجد ومعها الحانات التي كان يسكر فيها الجنود، ثم يدخلون إلى المساجد ليبولوا بها ويتغوطوا. يقول أيوجين روستو رئيس قسم التخطيط في وزارة الخارجية الأمريكية ومستشار الرئيس جونسون لشؤون الشرق الأوسط: يجب أن ندرك أن الخلافات القائمة بيننا وبين الشعوب العربية ليست خلافات بين دول أو شعوب، بل هي خلافات بين الحضارة الإسلامية والحضارة المسيحية. إن الظروف التاريخية تؤكد أن أمريكا إنما هي جزء مكمل للعالم الغربي في فلسفته وعقيدته ونظامه، وذلك يجعلها تقف معادية للعالم الشرقي الإسلامي بفلسفته وعقيدته المتمثلة بالدين الإسلامي.
ولا تستطيع أمريكا إلا أن تقف هذا الموقف في الصف المعادي للإسلام وإلى جانب العالم الغربي والدولة الصهيونية، لأنها إن فعلت عكس ذلك فإنها تتنكر للغتها وفلسفتها وثقافتها ومؤسساتها. إن روستو يحدد أن هدف الاستعمار في الشرق الأوسط هو تدمير الحضارة الإسلامية، وأن قيام إسرائيل هو جزء من هذا المخطط، وأن ذلك ليس إلا استمرارا للحروب الصليبية. يقول باترسون سميث في كتابه حياة المسيح الشعبية: باءت الحروب الصليبية بالفشل، لكن حادثا خطيرا وقع بعد ذلك، حينما بعثت إنجلترا بحملتها الصليبية الثامنة، ففازت هذه المرة. إن حملة اللمب على القدس أثناء الحرب العالمية الأولى هي الحملة الصليبية الثامنة والأخيرة. لذلك نشرت الصحف البريطانية صور اللمب، وكتبت تحتها عبارته المشهورة التي قالها عندما فتح القدس: اليوم انتهت الحروب الصليبية. ونشرت هذه الصحف خبرا آخر يبين أن هذا الموقف ليس موقف اللمب وحده، بل موقف السياسة الإنجليزية كلها. قالت الصحف: هنأ لويد جورج وزير الخارجية البريطاني الجنرال اللمبي في البرلمان البريطاني لإحرازه النصر في آخر حملة من الحروب الصليبية التي سماها لويد جورج الحرب الصليبية الثامنة. عندما تغلب الجنرال غورو على جيش ميسلون خارج دمشق، توجه فورا إلى قبر صلاح الدين الأيوبي عند الجامع الأموي، وركله بقدمه وقال: ها قد عدنا يا صلاح الدين. ويؤكد صليبية الفرنسيين ما قاله مسيو بينو وزير خارجية فرنسا عندما زاره بعض البرلمانيين الفرنسيين وطلبوا منه وضع حد للمعركة الدائرة في مراكش، فأجابهم: إنها معركة بين الهلال والصليب. قال راندولف تشرشل بعد سقوط القدس: لقد كان إخراج القدس من سيطرة الإسلام حلم المسيحيين واليهود على السواء. إن القدس قد خرجت من أيدي المسلمين، وقد أصدر الكنيسة اليهودي 3 قرارات بضمها إلى القدس اليهودية، ولن تعود إلى المسلمين في أي مفاوضات مقبلة ما بين المسلمين واليهود. عندما دخلت قوات إسرائيل القدس عام 1967، تجمهر الجنود حول حائط المبكى وأخذوا يهتفون: هذا يوم بيوم خيبر، يا لثارات خيبر. واستغلت إسرائيل صليبية الغرب، فخرج أعوانها بمظاهرات قبل حرب 1967 تحمل لافتات في باريس كتبت على هذه اللافتات: القاتل المسلمين. فاتهب الحماس الصليبي الغربي، وتبرع الفرنسيون ب1,000 مليون فرنك خلال 4 أيام فقط، كما طبعت إسرائيل بطاقات معايدات كتبت عليها هزيمة الهلال، بيعت بالملايين.